أعمل؟ محتار. خلصت المدرسة وبلش الهم، كانوا يقولوا عنا صغار، واليوم نحنا صرنا كبار، واليوم نحنا صرنا كبار. المسؤولية منا هواية، والقرار صعب كتير، وبلدنا هون الحكاية عم بدور عالمصير. المسؤولية منا هواية، والقرار صعب كتير كتير، وبلدنا هون الحكاية عم بدور عالمصير. قرار اليوم هو مستقبل بكرة، قرار اليوم هو ضمانة بكرة، قرار اليوم هو أمانة بكرة. شو بدي أعمل؟ محتار محتار محتار. حاجي محتار، نحنا لقينا لك الحل، رح منقدم لك أفكار، نحنا سوا يمكن تختار. فكرة رقم 1. شوك وسكاكين، أكل أكل مين بدو مين، أكلة من كل العالم، الكن انتو مطبوخين. شوك وسكاكين، أكل أكل مين بدو مين، أكلة من كل العالم، الكن انتو مطبوخين. فلفل قرنفل وتين، شو هالخلطة يا حزين؟ تفضل عمطبخنا في محل المحتارين. حاجي محتار، نحنا لقينا لك الحل، رح منقدم لك أفكار، نحنا سوا يمكن تختار. فكرة رقم 2. دكتور سمعان، دكتور طويلي مطلوبين على الطوارئ. دكتور سمعان، دكتور طويلي مطلوبين على الطوارئ. مرض مرض عم يتكاثر بكل مطرح، عم يتكاثر. Monsieur normal. إلك مطرح بعالمنا، يلا فوت وعلمنا. C'est très normal. يمكن معك تكون النهاية، نهاية لأوجاع خباية. يلا فوت وعلمنا، إلك مطرح بعالمنا. C'est très normal. نحنا لقينا لك الحل، رح منقدم لك أفكار، نحنا سوا يمكن تختار. فكرة رقم 3. 3. يا اخوي، ما يلا يا رجالي، عاوزين نقوم بالواجب. حنقوم بالواجب. الواد محتار ولازم ننصحه، لازم ننصحه. ما تفرفش يا واد، ما تجيبي يا بنت الشربات، الشربات. اشتغل رقاص حينقطوك، حينقطوك، حينقطوك. تعال الصعيد، على الصعيد، على الصعيد، على الصعيد. والدروس عليا انا يابو، الدروس عليا يا اخويا. حظك منيك بست النيلة. ما تفرفشوا يا اولاد. شو ناسيين انتوا وين؟ في أفكار كتير كتير تمرق عراسك بكير، نحنا هون هيدا ما يصير. بدنا ننظف مجتمعنا، نحنا إذا اجتمعنا، هيدي هي فكرتنا وإيدنا بإيدك فرصتنا. بدنا ننظف مجتمعنا، نحنا إذا اجتمعنا، هيدي هي فكرتنا وإيدنا بإيدك فرصتنا. هيدي هي فكرتنا وإيدنا بإيدك فرصتنا. في أفكار كتير كتير تمرق عراسك بكير، نحنا هون هيدا ما يصير. في أفكار كتير كتير تمرق عراسك بكير، نحنا هون هيدا ما يصير. فكرة رقم 5. يلا سوا نرجع سنة ال60 يلي فيها كنا كتير مبسوطين. Shake it well baby وانتو يا حلوين، غنوا معنا هزوا معنا حاجة زهقانين. جديدك ما بزيدك، هيدا شي عالأكيد. جينا لهون تنفيدك حتى ما تضلك وحيد. يلا سوا نرجع سنة ال60 يلي فيها كنا كتير مبسوطين. فكرة رقم 6. العب basketball أو العب football. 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 بهالأرض هيدي مطرحنا، أرض مطرحنا، ولا مرة نحنا تزحزحنا، ما تزحزحنا. بهالأرض هيدي مطرحنا، أرض مطرحنا، ولا مرة نحنا تزحزحنا، ما تزحزحنا. كل العالم قالوا قالوا شو هالفرق هني قالوا، كل العالم قالوا قالوا شو هالفرق هني قالوا. دايما كنا بالبداية ولا مرة خسرنا النهاية. العب basketball أو العب football. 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 فكرة رقم 7. To be or not to be, that is the question. لوينك رايح؟ هربان من كتب التاريخ. هربان من التاريخ ولا مني؟ من تاريخك يا وجه الشؤم. يا عمي هيدا مش موجود بالنص. معلش، ما حدا بيعرف شي من شي، ألف على الهوا. أحم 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 أحم. أنا قيصر، عيطولي المارك أنطونيو. ما سمعتوا؟ عيطولي المارك أنطونيو. من عقلك إنه بدك مارك أنطونيو؟ مين منا بدها تلعب هالدور؟ دخيلك خلصنا من هالوساتو، حمل لي شكسبير وماشي فيه، تعا فوت معنا بلكي بصير عنا نهضة مسرحية وبنخلص من هالأسى كله. يا حراس اجلدوا. شليخ شليخ شلاخ، ولك شلاخ، آخ شليخ شلاخ شلوخ. يا حرام دفي الخرف. شو رح تساعدنا؟ ساعدنا، نحن بحاجة إلك، ما تقطعنا. أجينا نحن لقينا لك الحل، رح منقدم لك أفكار، نحن سوا يمكن تختار. فكرة رقم، خلص بكفي أفكار، أنا لقيت الحل. أفكار كتير عطيتوني حتى لاقي الحل، أفكار كتير رح تعطوني تما أقدر فل. لشو التعب لشو البكي، القصة كلها ما بدها حكي. BBS البداية وأنا اخترت النهاية، اخترت دراجك يا مدرستي، ارجع عليها طفل صغير، اخترت ترابك والملعب، بعد بكير تصير كبير كبير. ردوني على التمهيدي، هونيك الحلم كبير. ردوني وامسكوا امسكوا بإيدي، ردوني وامسكوا امسكوا بإيدي، ردوني وامسكوا امسكوا بإيدي، ردوني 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 عالتمهيدي. البيت الكبير هو قلب قلوب كتير، زرعوا الحب احصدوا الأمل، هيدا اللي لازم ينعمل. هالبيت.